اجى رمضان المبارك واكيد تحتاجون عروض، فد مكان مرتب يسوي لكم عروض على اشياء معينة تشتروها مثل التمن والعصاير وغيرها. بالاضافة يتوفر عندهم جميع الاشياء مثل الدهن، موجود عندهم اكثر من brand. الحلو بالاسواق كلش كبيرة، تقدرون تسوقون جميع الاشياء اللي تحتاجوها. العصاير الرمضانية اكيد موجود. راح تروحون الى قسم المجمدات تلقون الباقلة والجزر والبزاليا والفيليه والدجاج والسمك، كل شيء موجود راح يعجبكم. بالاضافة عندهم قسم اللحوم اللي بباچة وباسطرمة وهاي السوالف، واللحم المثروم والأجنحة والدجاج. بالإضافة القسم اللي هو بيچباسة أمريكية مثل ما تشوفون، براندات عالمية، فشي كلش حلو wow. بالإضافة قسم المنظفات، أكيد راح تحتاجون برمضان منظفات قوية، راح تلقون أكثر من brand يعجبكم، وهذا القسم راح يفيدكم للناس اللي بيها حساسية أو تحسس. عندهم خبز بيه وصمون بيه خاص بيهم، جميع الصلصات موجودة هناك راح تعجبكم. والأجبان للسحور أكيد تفيدكم، والقيمر العرب حاضر والأسعار كلش حلوة، وعندهم بيض عرب ودهن حر.